السلام على موسى المشاهدين، شو تريد من المشاهدين؟ اتمنى الناس ان يدعوا لي حتى الله يفتح عيوني هو الله. الله، لا اله الا الله، لا. من الحسين واني ضرير وما اشوف، اتمنى يا الله والحسين ان يفتح عيوني. لا إله وأشوف إلا الله. المواكب واشوف الزوار الباقي. يعني معجزه، معجزه، يعني شخص طفل من ذوي الاحتياجات الخاصة، فاقد النظر، واقف من الصبح لليل في خدمة الزائرين. السلام عليكم، شلونك يا حبيبي؟ السلام ورحمة الله وبركاته. شو اسمك يا حبيبي؟ روز ولاء، جاي اخدم الحسين. روز، تشبيك؟ جاي اخدم الحسين واني ضرير وما اشوف، اتمنى يا الله والحسين ان يفتح عيوني. لا إله وأشوف إلا الله. المواكب واشوف الزوار الباقي. يعني روز ما قاعد تشوف شيء قدامك؟ لا. شلون تخدم الزوار لعد؟ يعني اوزع مي. شلون توزع مي؟ بالله طلع مي من الطين، بالله راويني شلون تطلع؟ توزع مي ايش الزوار؟ اي بيدي. بيدك هاي يومية؟ ايه. شنو امنيتك؟ اتمنى ان الله يفتح عيوني. الله، وش تشوف؟ اشوف المواكب، الزوار البقية. الله، يعني هسه نظرك كل شيء ما تشوف؟ لا ما اقدر. ايش قد عمرك انت؟ 10 سنين. 10 سنين؟ ايه. يا صف الخامس. صف الخامس؟ يعني قاعد تدرس زين؟ ايه. شلونك بالدراسة؟ زين كلش. كل زين؟ ايه. شلون درجاتك؟ 110 عشرات و100 بالرياضيات. الله، عندك شعر هوس الامام الحسين حافظه؟ ها؟ شعر هوس الامام علي حافظين الامام الحسين؟ ايه. ايش حافظ والله؟ سمع المشاهدين، سمعهم. صوت. عندي يعني قصيدة. ايه سمعهم. عباس يا شيخ الزلم، عباس يا شيخ الزلم، عباس يا شيخ الزلم، عباس يا شيخ الزلم. الله. عباس. الله، شنو امنيتك من الحسين عليه السلام على موسى المشاهدين؟ شو تريد من المشاهدين؟ اتمنى الناس ان يدعوا لي حتى الله يفتح عيوني هو الله. الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. طبعا اليوم رسالة كل المتابعين، كل المشاهدين، هذا خادم صغير وضرير، ندعو من الجميع الدعوة لهذا الشخص يعني مو يشوف الزوار تريد؟ ايه. شوف المواكب شلون تمشي؟ ايه. ان شاء الله، ان شاء الله يدعو لك اليوم.